اجي يدللون اهل البصره. وهاي الحملة اللي صار عليك لا تهتم. بس خلنا والله العظيم، وهاي النعمه، وهاي النعمة اللي بحلقي ابو جنه، ابو جنه، بس طني مجال احكي هاي الحكايه. وحق هاي النعمه، وحق هاي النعمه، انت الصح. عقولي، اتمنى تسمعني دقائق. ايه. انا واقف على ال stage، البنية تقول لي الحرس والحماية اللي معي صعدوني، اشير بقول لهم لا تصعدوها، ابتلي على عمري. يابا صعدوها، ابتلي على عمري. الناس قامت تضحك عليها وعليا. قلت صعدوها، صعدوا اختي امريني. قالت اريد مال عمليه. ما اظل شيء ما سويته، داخل على الله وعليك، بث فتحت، مناشدات، رحت على ناس، ما حد انطاني. انحرجت قدام الناس، صرت بين المطرقة والسندان، انطيها ابتلي على عمري، ما انطيها ابتلي على عمري. قدام الكل قلت اكراما لاهل كركوك، عمليتي علي وما صورت، الناس هي صورت. ورا ما انتهى الحفل رحت علي على البيت، قلت لاختي هذا التصوير يشهد اثبات كلامي، عمليتك علي. شنو الغلط اللي سويته ضير؟ والله عمو ما ادري. هو يا الله بالخير عليك ابو جنه، اللي شنو ينتقد غير ليش ما سويته؟ يروح يساعد؟ اسمع علي، اللي ينتقد ليش ما هو يروح يساعد؟ الاف. يروح. اقسم بالله الاف. اي والله العظيم. سنة صار. والله ابو جنه. باوع باوع. ابو جنه. اذا ما بس اعطينا مجال عقيل، اذا ما تندلون هاي الالاف اللي قاعد عليها ابو جنه، احنا ندليكم. تعالوا ساعدوا. والله اخوياكم عالم عتام بالشارع. ماكو هيجي. ابو جنه، بس اسمعني. ايه. هي البنية لو شاكيه عليك، والله العظيم انا اول واحد انزل ضدك. ولا اخويا البنية بنت حلال، قسما بالله. إيه، قالت هو من جاي 10 يقول لك الصبح أنا. انتظرك من 10 الصبح، وشفتها مرتين ثلاثه، تقول لي الحماية وتقول لي الشغب الواقفين ارد اصعد فوق، ارد اصعد فوق، ارد اصعد فوق، والعالم قامت تضحك عليها وعليا. يا اخي انحرجت. خويا خويا، والله العظيم روح وفوت، والله يزيدك ويرزقك من حيث لا تحتسب ومن حيث تحتسب. باكر راح اسلم. ما دام باكر جاي تساعد الناس، الله يرزقك. باكر راح اسلم، باكر بتكريت راح اسلم هاي الاء قبلها البنية المشعوله تاهو 2025. يلا من يقدر؟ والله ما حد يسويها. إيه، ما حد، والله ما حد. عم احنا يلا طالقين تحدي الكل اهل المنتجات، روحوا ساعدوا الفقرة واحنا ندعمكم. حكي عادل ابو جنه؟ والله ما حد يقدر عليه. احنا نجي نصور وياكم، يلا. صوروا، سووا واهس للعالم، خلي تساعد. يلا، ولا تقول لي وهذا إعلام لا. صح. لا تقول لي الصدقة بالخفاء وما لا، لا لا، شنو. لا. لا حجي، اذا الصدقة بالخفاء كان ما وصلت لنا الصدقة مال الرسول، الصدقة مال، لان منو اللي يدري؟ مو لو لا؟ والله اذا هم مسويها بالخفاء، منو اللي يدري شلون وصلت للرواية؟ بيك خير روح ساعد، واذا تقول اريد اعلام صور. احنا موجودين، نجي اني وعقيل وصافي وزيكا، انا احكي عن جماعتي، نجي نصور لك ببلاش. اي نقول هذا فلان ساعد هذا، يلا ساعد، لا تظل كل من حاط لي منصة وعند قلبت الدنيا علي وما قاعدة تنقلبت الدنيا. الانستا مقلوب قلب، غلط ومسبه وفشار علي قلبه. عادي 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 عادي، اقول لك هي اول مره، هاي اول مرة تصير لا. وياك. اخوي مو اول مرة، بس خليها على الله. ما يفكوا. هاي خلي. ليث، هذول ما يفكوا بعد. خليهم حجي يفكوا، عقيل عقيل. خلي لي موسيقى حزينه، يريدوا يلعبون بمشاعر الناس، يريدون يقلبون راي العام علي. شايف الموسيقى الحزينة؟ ابو جنة ابو جنه، تقدر انت تشكل على القران؟ لا. ادخل على سورة البقرة باليوتيوب، اكو ناس مخلين dislike، ما عجبتهم سورة البقرة. استغفر الله وحاشا لله. مو لو لا انت لا، حاشا لله واستغفر الله. انت تريد ترضي الناس كلها، ما هو القران اللي نزل على صدر محمد ما راضيهم. الف التوبة واستغفر مشي. الله، الف التوبة واستغفر الله، الف التوبة واستغفر الله. مشي مشي حجي، قول يا الله، وما حد خلصان من كلام الناس. اجي معاكم. الله انت راح يوفقك. تسلمون الله بالبصرة. يوفقك ويرزقك. هذا ما لك الاسبوع. شغل عود، احنا ندز لك رسالة. هذا الاسبوع والله أنت أجي. ويانا اكيد. بس لا والله اجي. والله تجي. حمودي اجي والله.